السلام عليكم الإخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صرات العادة باش نشوفو الكينتي ديال غدا فوندغودي لو 39 2021 3600 متر في اوتو كوردا غوش. دونك كينتي ان شاء الله يكون فيه الخلاص غدا، ماشي فحال ديال اليوم. بالنسبة لديال اليوم كانت باينة صراحة، ما غاديش يخلص. حاولنا نقلبو فيه على لوردر 5 مالغري ما عطيناش في اليوتيوب صباح يتلعب 7 و 13 ما بقاو ولاو ميؤوس منهم. دونك حنا لعبنا شي حاجة قليلة، يعني باز بالاكس، لعبت بالطروا في لاباز، دونك 3 ديستانسا، و لعبت مع 16 9 10. مبغيتش ندير البولا في لاباز، دخلنا كلشي وصدق مفروق 12 مع الخمسة. دونك ما جبناش فيه الكينتات، عرفنا ما يدير والو، مبغيناش نلعبوهم بسبعة طوال. ما صراحة كان عندنا 7 نوامر، دونك فحال هاد الكينتيات تلعبهم فيهم راه خسارة عليك. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان اللي عندنا به الغرض افيك لو نيميرو 1 سي كولبرت دي بيليس، l'entraîneur Marc Roland, le jockey Philippe Perron. Donc rentré 133 jours مجرة، 5e premier deuxième 5e، غادي ب70 كيلو ديال الثقل. كاين اللي غيشوفو خاسر مع الجوج والعشرة، وديجا هو غالب 10 جوج 11 و9. مي ملي غلبو الجوج هدا على ديك الكورسة لهاد الكورسة راه زادو عليه 3 كيلوغرام ديال الثقل. دونك زادوها على الجوج. بالنسبة لي انا الواحد غدا يبقى ماشي ميؤوس منه، و غادي نلعبو هنا ك اتونسيون. Et on continue avec le numéro 2, Incide Montleclos. Donc l'entraîneur Boniz, le jockey Mazur, premier 9e premier 4e 8e 3e تا هو رونطري فحالو فحال الان. دونك من هاديك لا كورس ما بقاو جراو صراحة. انا عاود صحيح كيبقى هو ديجا خسر مع العشرة والواحد، وديجا غالب الواحد والعشرة، زادو عليه 3 كيلوغرام ديال الثقل، ولهذا غادي نقتلو غدا. قلبوا شوية على الخلاص، ما يمكنش يبقاو يجيبو كلشي فافوري. Et on continue avec le numéro 3, Enjoy Your Life. L'entraîneur Fouine, le jockey c'est Desotter, 4e 7e 3e 4e. Donc pour moi خاسرة مع الناف، مالغري رابحة 7 و 16 كانت في كلير فونتان غدا راه اوتوي، اوتوماتيكمون غادي نقتل الطروا. Et on continue avec le numéro 4, Anelo Logalas, l'entraîneur Gabriel Lendres, le jockey Lefebvre, 9e 4e 2e 7e. دونك بور موا مشاتش لا فورم زيادة على ذلك، خاسر مع 6 7 1 9 5 ورابح 14 8. دونك هو وصحابو غيكونوا من الموتى والورثة. Et on continue avec le numéro 5, c'est Saintic, l'entraîneur Marian, le jockey Salmon, 2e 4e 2e et 2e في لا ميزيك نتاعي. دونك اتونسيون ثم اتونسيون من هاد العود. اونغار تا هو دو 4 ans. دونك مالغري ما دايرش تيران كيبقى غالب 4 14 8 و 7. كون كان داير التيران كنت غناخدو كفافوري، مي ملي ما دايرش تيران غناخدو كميور طوكار. Et on continue avec le numéro 6, Baron de Berly, l'entraîneur David Cotin, le jockey de Gilles, femelle de 4 ans, 3e, arrêté 3e. Donc pour moi 6 أول حاجة رونطري، ثاني حاجة كيبقى هو غالب الكاد، دونك في لا لين ديال الكاد اوتوماتيكمون على لا رونطري ديالو غادي نقتلو غدا. Et on continue avec le numéro 7, Sex Aoun, l'entraîneur Franck Nicolai, le jockey Zolian Ni. هاد لونغر صراحة تحسن، 2e 5e، يعني من 10e دار 5e دار 2e، كيقلب على راسو. يمشي غدا ب67 كيلوغرام ديال الثقل. خسر مع الناف والطروا وعاود انتقم منهم وربح ناف 14 8 في كانتي الاخر. دونك عاود جاي رابح، غادي ناخدو هنا انا ك بروميي اوتسايدر.
Et on continue avec le numéro 8, Masmar Ber, l'entraîneur Ferré l'été, le jockey le tout. 13e arrêté 3e premier في لا ميوزيك ديال هاد الويت. دونك كيبقى خاسر مع 9 14 8 et 1 automatiquement c'est mort. Et on continue avec le numéro 9, Martin Spirit, l'entraîneur Franck Nicolai, le jockey Zoliani غيكون خو داك الجوكي نيت ديال 7. 5e 2e بور موا هذاك احسن عاود ديال فرانك نيكولاي غدا. كيبقى خاسر مع 7 والواحد، مي غدا غادي خفيف راه الواحد راه زادو عليه ديجا غالب 7 و9 و4 و14 و8. دونك بور موا غدا كمرشح le numéro 9. Et on continue avec le numéro 10, c'est Guépard de Berly, l'entraîneur David Cotin, le jockey Mescam, 3e, تا هو رونطري 103 جور ما جرى، مي راه دافيد كوتان جايب جوج ديال الخيل كيبقى كاونترينور مزيان. العشرة عندو كتبقى في لالين جوج واحد، دونك غالبة تا هي 1 و11 غدا غادي تمشي خفيفة. دونك بور موا غناخدها هنا كطوكار او هونغر، هو راه راجل غناخدو كطوكار ما نقتلوش في خطرة. Et on continue avec le numéro 11, c'est Golden Witch, l'entraîneur de La Roche-Mille, le jockey Farcinade, femelle de 4 ans, 94 kg 11 ديال الثقل، 6e في البلا، 5e. دونك توجور كتقلب على لي بلاص في الهي هاد الفيميل. كتبقى خاسرة مع 1 10 و ناقصين عليها كيلو ونص ديال الثقل، وغالبة الجوج في واحد لاكورس لي هنا قدنا داك الجوج. دونك بور موا اوتوماتيكمون 11 كيبقى هنا كاوتسايدر مالغري عطاو ليكم غدا طوكار. انا غادي نقول لكم 11 غدا راه مزيان. Et on continue avec le numéro 12, c'est Malbec de Matan, l'entraîneur Cheyi, le jockey de bord, 2e في ستيبل، premier في ستيبل هنا، 6e 2e 4e premier. دونك هاد العاود توجور كيقلب على لي بلاص، خاسر مع 5 بوحدو وغالب 7 16 et 4. بور موا شي توجور خصو يتلعب، وغدا غادي ناخدو بالنسبة ليا هنا كفافوري. دونك لو نيميرو 12 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 13, c'est Saint-Martin, l'entraîneur Colette, le jockey Capdet، 6e 13e. بالنسبة لي صراحة نعاود يلاه 1410 ديال اورو غدا جاي يطلق رجليه معاهم اوتوماتيكمون سي مور تا هو ديال دافيد كوتا. Et on continue avec le numéro 14, c'est Berdaïtik, l'entraîneur Lenov, le jockey même, 2e tombé 10e عنده واحد البريمي هنا. دونك بالنسبة لي 14 خاسر مع مجموعة الخيول منهم الواحد 9 7 5 و4. كيبقى هو غالب الويت حنا راه قاتلينو 14 هو سي مور. Et on continue avec le numéro 15, c'est Flamme Rouge, l'entraîneur Mescam, le jockey Ebida، 3e 6e et 4e. كيبقى براني، ولهذا غندير منو اتونسيون غدا وما غاديش نقتلو في خطرة. دونك الكاس سي بور اتونسيون كاخر عاود في الصف ديالنا. و غادي نكونتينيو نترمينيو الكينتي ديالنا بساس، سي هيرف دي سويل، لونترينور سيرور، لو جوكي شوفيار، بروميي 6e 9e 7e في لا ميزيك نتاعو. دونك مالغري خاسر مع 5 11 7 راه كيبقى في لالين وخفيف في البوا. دونك غادي نزيدو هنا كطوكار، وهاد المرة نكونو سالينا غير ب7 نومرات فين فافوري اوتسايدر طوكار. جوج جات في اتونسيون لي الخطر كاين هنا ثم هنا في هاد الاس، بنادم يعني ما يهربش عليه. دونك ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اونلي كينتي فيب. بالنسبه للعب خدينا 9 و 12 كفافوري، 7 11 كاوتسايدر، كطوكار 5 10 16 في اتونسيون الواحد و 15 هما 9 نومرات هنا. حنا نقدروا نزولو نمرة غدا ونلعبو 8 نيس من هادو
كما إلا بانت شي إضافة من هادو ليكم الإخوان ولا لينا راه حنا راه كنزيدوهم في اللعب من هادو اللي قتلنا. بقى ليا نقول لكم بون شونس ا توس اي ميرسي. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم، الله يجيب سمينا غدا. دونك بوغ واحد الخانة درت فيها انا سيليكسيوني كنت غادي ننساها، بالنسبة ليا العودان لي سيليكسيوني امور الساحين غدا، نقدر نعطيكم 4 نوامر يجيو منهم 3 ولا 2 ولا لي مالا كلهم. دونك غنسيليكسيوني سعود وغنسيليكسيوني 11 وغنسيليكسيوني 16. دونك لي جايين يقلبوا على لاكورس، هاد 6 داون 7 فيتغلبهم كما يقدر يعاود يغلبهم. دونك هاكا هما 4 نوامر ديالنا، زيدوا عليهم اللي بغيتو من لهنا. وبقى لي غير نقول لكم بون شونس ا توس ا توت، ميرسي، الله يعاونكم الاخوان.